ولاية تيارت، ولاية الرجال. شوف هذه الفوتو، هذا السيد البارح l'auto تاعو انحرقت له في تيارت، ولكن هذوك الرجال اللي كانوا ثما ما خلاوش هكاك. واش داروا؟ طفاو l'auto تاعو ذيك، ومن بعد خوك العزاز سقساوه، قالوا له l'auto تاعك شحال زعما، شحال تلحق، شحال لاحقه؟ قال لهم لاحقة 110، 110 مليون. واش داروا خاوتي؟ داروا كاع les تفليت، كل واحد شحال مد من تيارت، من خرج تيارت. اقسم بالله خوتي في 4 سوايع لموا له 111 مليون وداها. خوت العزاز، هنا باش تعرف باللي الرجال كي يتعاونوا في حاجة تاع خير ربي يعاونهم. في 4 سوايع برك لموا خوت العزاز 111 مليون، وداك السيد راح لدارهم فرحان. Imaginez انت كنت في بلاصتي اللي نحرقوا لك l'auto تاعك وراحوا خلاوك غيرك، بصح تيارتي الزعامه ما خلاوهاش يا خوتي. اقسم بالله وكان البرد وكانت نوض تقطر، تلموا كاع، بدا كل واحد بدا يقيس 50، واحد 100، واحد مليون لما هنا باش تعرف باللي حنا الشعب الجزائري نتعاونوا. الله يبارك ما شاء الله. وانا يعجبوني هذو كيما هذه الظاهرة تعجبني بزاف، تا انسان كي تقدر عليه الناس كاع توقف معاه، دروك هو يحس باللي كي مازال.